السلام عليكم، يا صباح الخيرات. مع اني مش عارفه الفيديو عقبال ما هيحمل هينزل امتى. النت عندنا ضعيف عشان احنا في اخر الشهر، بس حبيت اشارك معاكم بما اني مضغوطه ومش عارفه انزل فيديوهات. قلت هشارك معاكم يومي وانا مضغوطه، او هحاول اشارك معاكم. اول حاجه عشان اعرف انظم الدنيا اليوم اللي انا مضغوطه فيه. عاده انا بحب اعمل كده من زمان جدا، من قبل ما اتجوز اصلا، ولكن ومحتفظه بكل النوت بوك بتاعتي وكل الكورسات اللي زي كده. لازم انظم افكاري شويه، يعني ممكن دي اكتر حاجة بتنظم الدنيا معايا. ممكن كل حد وعلى حسب، بس انا لازم اكتب انا هعمل ايه النهارده، بالذات اليوم اللي انا مضغوطه فيه لازم، عشان ما نتوهش. احنا من طبيعتنا مخنا بيحب يستريح، فانت هتلاقيكي نفسك مشغوله في حاجه، خلاص هتبعدي عن حاجه، والتانية والتالتة هتلاقي نفسك مركزه في حاجه واحده بس، وطبعا في كذا حاجه ليها حق عنك. فانا بجيب ورقه كده وبكتب الحاجات اللي انا ممكن بجد اتوه وما اعملهاش، اللي هو لازم ان شاء الله. طبعا الصلاه هصلي، ولكن انا بذكر نفسي ان انا في سنن، في قرآن لازم ورد هيتقري، في الأذكار لازم تقري، لازم هكلم عمتي وخالتي بقالي يومين ما بكلمهمش، صلة الرحم يعني. النهارده إن شاء الله وأنا شغالة هسمع مثلا قصة عن عثمان بن عفان، أو يعني على حسب ايه الدور جاي على ايه. أنا بحب أسمع كل شوية كده. كاتبة مثلا سورة طه، يعني مثلا سبب نزولها، الحكم اللي فيها، مش عارف ايه كده، وانا شغاله يعني هكون سامعه، مش هتاخد مني وقت ولا اي حاجه. زيها بالظبط انا كتبت الحاجات اللي انا هنزل اجيبها، عشان ما انزلش بقى وبكون تايهه وكده. فانا عايزه اقول لكم انا بنزل والله العظيم بتاع 3 مرات او اكتر من كده، بسبب ان ما شاء الله الحاجه بتبقى تقيله عليا وكتير، مبقدرش اشيلها لوحدي. فكل شويه يعني انا عايزه اقول لكم دي اول شنطه اهي، تاني شنطه تالت مرة كمان نزلت تاني وجبت حاجات تاني. بس ليه بقى؟ عشان كان عندي اوردرات تانية، يعني عندي اوردرات كبيرة. بص يعني مثلا خلاص بقى، يعني جبت حاجة المحشي وجبت حاجة ورد البتنجان والكوسة وخلاص. وده اوردر ما كانش النهاردة، كان يعني من فترة بس مش بعيدة قوي. وكان عندي اوردر تاني يعني بتاع، دي كانت وجبات، وكان عندي اوردر تاني يعني هسلمه اوردر اكل عادي. فكان يوم بجد صعب جدا، بيبقى مرهق جدا جدا. بس الف حمد والشكر ليك يا رب، ان ربنا مدينا الصحه والعافيه ان احنا نسعى ونجتهد، ان ربنا فتح لنا باب رزق. ده حمد وشكر ليك يا رب. بس عايزه اخد رايكم في حاجه. كان حد قال لي، يعني انا تشوفوني انتوا عارفين الناس اللي بتشيل شنط تقيله قوي لدرجه ان هي تشيلها على ظهرها يتحني كده. انا بمشي كده لان ببقى شايله بجد شنطه تقيله جدا. فواحده قالت لي هاتيلك الشنطه اللي هي ام عجل دي، ان شاء الله ممكن يعني ربنا ييسر الامر كده واحوش واجيبها. بس مش عارفه هي فعلا عمليه يعني. انا واحده صاحبتي تعز عليا قوي قالت لي هي حلوه وعمليه، بس انا برضه حابه اخد رايكم كلكم، اقنعوني يعني، ان بصراحه لقيتها غاليه. فلو كده انت شفتوا حجم الشنطه اللي انا بجيبها، يعني التلات مرات املاها واطلع، عشان الاوردر كان كبير يعني. فلو حلوه قولوا لي حلوه ولا ايه. بس انا اوريكم بقى انا لازم يعني ببتدي اليوم ازاي. لازم اكتب الحاجات اللي انا بخاف اتلهي، والله بخاف يكون الرزق اللي ربنا رزقه لي دوت يبقى جاي لي بالسلب، يعني جاي هتلاقي بقى ان انا خلاص بقى بشتغل وهممني الشغل وهممني ان انا اسعى وانسى ذكر الله مثلا. والله ما فينا. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.